في هذا الفيديو غادي نخرجوا نسقسيو الناس على احسن مدينة بالنسبة لهم، والمدينة اللي دات التصويت بزاف هي اللي غادي نمشيو لها وغادي نسافروا لها. حتى نتوما من حقكم تصوتوا، صوتوا على احسن مدينة بالنسبة لكم، وغادي نمشيو نديروا فيها جولة ونكتشفوها. واش في نظركم احسن مدينة؟ كتبوها لنا في les commentaires وخليونا نمشيو لها. ويلا نسقسيو الناس. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كسميتك؟ لاباس الله يحفظك. توفيق. توفيق، متشرفين خويا توفيق. توفيق عاد دروك كنهضر انا وياه، قلت له واش تصور معايا؟ قال لي راني جاي للمغرب كامل تقريبا. شحال من مدينة جلتها؟ شحال مدينة، نقدر نقول لك، كنت في الشمال المغرب، طنجة، تطوان، مارتيل، كاع ديك الله النواحي، يبارك. شفشاون. الله يبارك. العرايش مازال، وكنت في ناحية الجنوب كاع اكادير، تيزنيت، مراكش. الله يبارك. كنت في الغرب عاوتاني كازابلانكا، مراكش، ازيلال، بني ملال، عين سردون. تحية للناس. والله الا سردون. باس. الله يبارك يا خويا. كنت في الجهة الشرقية، الناظور، الله وجده، يلا باس. تاوريرت، كرسيف. وانا من كرسيف الله يبارك. انت من الله كرسيف، يحفظك. من احسن الناس. قول لي، حنا دروك خارجين كنصوروا، كنقولوا نسولوا الناس على احسن مدينة مغربية بالنسبة لهم، والمدينة اللي غادي ان شاء الله تكون احسن للمغاربة كاملين غادي نمشيو لها. انت يا بالنسبة لك احسن مدينة واش هي بالنسبة لك؟ بالنسبة لي زرتها وعجباتك. بالنسبة لي احسن مدينة هي مارتيل. مارتيل. هي مارتيل. مارتيل. مارتيل عجبتني بزاف، ومن موراها اكادير. ياك. صراحة وانت أنا دابا تفكرت مارتيل. واش كتنصحني نمشي نصيف هاد الصيف؟ كنصحك تصيف، بدا بشفشاون وسير الاقشور، تحية للناس اقشور. سير عاوتاني سير الاوزود في ازيلال، حتى هي واعرة. ام الربيع حتى هي سير لها ناضيه. المغرب كامل وناضي، ولكن المدينة اللي فيها الرواج وفيها كما يقولوا اكادير. اكادير. سير الاكادير. صافي. هي وتبحر تما. اول تصويت الاكادير. شكرا. تحية الاكادير. الله يحفظك. الله يحفظك الدريات. السلام عليكم. ورحمة الله وبركاته. لاباس الله يحفظك، راك انت مليح بخير؟ ماشي مزيان الحمد لله. كسميتك؟ سميتي محمد. متشرفين خويا محمد. الله خويا عزيز. خرجنا هذا النهار نسقسيو الناس على احسن مدينة مغربية بالنسبة لهم à part مدينتهم. واه تكون سياحية في المغرب. سياحية. كل واحد واش جاوبنا، كاين اللي جاوبنا على طريقه الخدمة، كاين اللي جاوبنا على السياحة. انت هي اللي كتفضلها. غادي نجاوبك على طريقه السياحة، نقول لك طنجه. طنجة. طنجة ولا شفشاون. طنجة مزيانة. وشفشاون. هادو هما عروسة الشمال، هادو يعني هما أحسن المدن في المغرب. أحسن المدن في المغرب. وإلا بغينا نفوتوا الصيف، فين تنصحنا نفوتوا؟ مالا بحر؟ يا السعيدية يا الناظور، خصوصا في كارابلانكا. السعيدية والناظور. والجوهرة الزرقاء ولا الجوهرة الزرقاء ولا كارابلانكا؟ كارابلانكا. أحسن بحورة. هذا هما أحسن بحورة صحيح. بالنسبة لي. شكرا، الله الله يعطيك يحفظك. الخير، الله يحفظك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كسميتك؟ عمرو. متشرفين خويا عمرو. قول لي أحسن مدينة بالنسبة لكم غير مدينتك. كتجيني أفضل مدينة هي مدينة طنجة. طنجة. طنجة، واه. طنجة مشيت لها شي مرة؟ لا، ما عمر ما مشيت لها. بصح زينة فيها البحر، فيها زينة فيها البحر وكذا، وصبنيور قريبة. الله يلا باس. صبنيور قريبة، هادشي اللي خلى المدينة زوينة. انت هو ثالث واحد كيقول لنا باللي طنجة مدينة زوينة. تما طنجة يدي أحسن مدينة في المغرب هاد العام. تما إلا قلت لك فين تنصحنا نبحروا هاد العام، تنصحنا بطنجة؟ ننصحكم بطنجة. صافي، شكرا، الله يحفظك، الله يعطيك. السلام عليكم. أخ، بخير. لاباس الله يحفظك، الحمد لله. سميتك؟ عبد المالك هناس. متشرفين خويا عبد المالك. خويا عبد المالك، خرجنا هذا النهار نسقسيو الناس على احسن مدينة مغربية بالنسبة لهم à part مدينتهم. الشمال اخو، طنجة. الشمال، طنجة. طنجة شحال قرب الصيف. شحال من واحد قالنا طنجة، طنجة هذا الفيديو داير البوم. الشمال كما نقولوا ربي عروسة الشمال. عروسة الشمال، واه. طنجة. ولا بغينا نفوتوا الصيف نتبحروا طنجة. تبحر زمان. لا، ننصحك بالسعيدية. السعيدية. السعيدية ديها للمغرب كامل. السعيدية أحسن بحر أحسن بحر. في المغرب في كامل. المغرب كامل. لا، واه. راه. السعيدية أحسن بحر في المغرب أحسن بحر كامل. في المغرب كامل. الجوهرة الزرقاء. صحيح. تجي هجيك فيها كلش. فيها كلش، واه. صحيح. شكرا صحيح. بزاف، الله يحفظك. الله يحفظك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. أهلا، كسميتك؟ بخير. طه. طه، مشرفين خويا طه. قول لي أحسن مدينة في المغرب بالنسبة لك من غير مدينتك. حسيمة. حسيمة. حسيمة مشيت لها شي مرة؟ مشيت لها. مشيت لها، شحال زينة. مرة. زينة الله يعمرها دار. ناس الناس الله يعمرها دار. رياف الله يعمرها دار. البحر ديالها البحر، زين. بغيت تبحر، بغيت تخدم، كلشي فيها زين. هي في هذا الصيف تنصحنا نمشيو للحسيمة. ننصحك تمشي لها. إن شاء الله، إن شاء الله نمشيو للحسيمة ونشوفوا إن شاء الله. نظريتك. وكاين شي بلايص هكا في الحسيمه يعني تعرفهم، شي بحر لحقاش هي معروفة بالبحوره؟ لا، ما كنعرفش. ما تعرفش، معليش. يلا شكرا، الله يحفظك. صحيح، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، لاباس عليك؟ بخير؟ لاباس، الله يحفظك، الحمد الحمد لله. لله، بارك الله الله يحفظك. قول لي احسن مدينة بالنسبة لك، احسن مدينة مغربية بلا مدينتك. وجدة. لا، بلا مدينتك. صح. ولا انت ولد وجده؟ واه. لا، قول لي شي مدينة بلا مدينتك، يعني شي وحده من غير وجده. الدار البيضاء. الدار البيضاء. واه. تنصحنا زعما نمشيو نفوتوا فيها الصيف هذا الصيف؟ ماشي زعما السفر، ولكن الا بغيت تلقى شي خدمة ولا في المغرب، الدار البيضاء كيبان لها احسن المدينة. الدار البيضاء احسن واه. مدينة من ناحية الخدمه، السياحه، كلش، ولا غير من ناحية الخدمه؟ ولا حيت الخدمة وشوية باش تقد الفلوس والتجارة. ولكن السفر لا، السفر يمكن الداخلة. الداخله. واه. صافي، الداخلة يعني احسن مدينة السياحه. يبان لي. انت تنصحنا في هذا الصيف نفوتوا الصيف في الداخله؟ واه. صافي، شكرا. كي سميتك قلت لي؟ ياسين. ياسين، متشرفين خويا ياسين. مطلوب فيك. يلا الله يحفظك. السلام عليكم. السلام عليكم، بخير؟ لاباس، الله يحفظك، الحمد لله. كي سميتك؟ ايوب. متشرفين خويا ايوب. شرف ليا. قول لي احسن مدينة بالنسبة لك من غير مدينتك. من غير مدينتي خويا، طنجة. طنجه. نعم. مشيت لها شي مره؟ مشيت لها. زوينه. زينة، دعوة نقية تما، بنادم دايها في راسو. هي كتنصح خدمة. هي كتنصحنا في هذا الصيف فين نمشيو لطنجه ولا؟ ولا طنجة، سوا بغيت تخدم، سوا بغيت تبحر. تبحر، سوا بغيت تدور تحوس. كلشي إيه، كاين في كلشي طنجه. فيها زين، كلشي فيها مخير. مليح. ناسها زينين، سخيين. ياك. واه. ايوا ان شاء الله إن نمشيو شاء الله، إن لطنجه. شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. انت هو ثاني واحد كيقول لنا سيروا لطنجه تما. لا، طنجة زينة الصراحة، يعني نقية وفيها البحر قدامك، الدعوة، واخا كاين الكرا شوية غالي تما والاخر، ولكن الخدمة كاينة مطلوبة تما. الخدمة والسياحه، كلشي الخدمة كاين. احسن والسياحة. مدينة تقريبا في المغرب يعني من ناحية المعمار الشمال والبنية كامل. التحتانية. الشمال كامل. راه فيه تطوان، الشاون، كلشي. واه، هذيك هي احسن كلشي. هذيك بلاصة هي الصراحة. احسن بلاصة، واه. صافي، شكرا، الله ماشي يحفظك. مشكل. يلا الله يعطيك يلا. الخير. في هذا الفيديو ما سقسيناش الناس بزاف على احسن مدينه، هذا الشيء علاش بغيت نسقسيكم نتوما على احسن مدينة بالنسبة لكم، واحسن مدينة بالنسبة لكم، اكثر مدينة جاوبت في les commentaires هي اللي غادي نمشيو لها الفيديو الجاي. تهلاو في راسكم حتى الفيديو جديد، bye. هذا الفيديو غادي نخرجوا نسقسيو الناس. باين مليح. مليح. شوية.